في مدغشقر، في أحد المدن الساحلية، على حاطين اللوائح المرور، عجبتني، بالسمنت، شايفينها سمنتية، يعني فكرة هذه للعمر هيك بتضل. طبعا هاي المكان رائع.